الحمد لله الذي أكرمنا بنعمة الإسلام وبعث إلينا خير الأنام، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، من علامات محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم نذكر في هذا اللقاء بعض علامات محبة النبي صلى الله عليه وسلم. وطبعا محبة النبي صلى الله عليه وسلم فرض على كل مسلم ومسلمة حبا خالصا مخلصا. قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ويقول الله عز وجل: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. فمحبة النبي صلى الله عليه وسلم أيها الأكارم هي اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم ونصرته والدفاع عن سنته والانقياد لها وعدم مخالفته ودوام ذكره والشوق إلى لقائه. ومن عرف النبي صلى الله عليه وسلم وعرف أخلاقه الجميلة وخصاله النبيلة وإحسانه ومعروفه وشجاعته ورجولته ورحمته ورأفته وكرمه وتواضعه أحبه صلى الله عليه وسلم. وكيف لا يحبه وقد كان بالمؤمنين رؤوفا رحيما. وقد كان بالمؤمنين رؤوفا رحيما، حريصا على دلالتهم إلى كل خير وتحذيرهم من كل شر، فهو صلى الله عليه وسلم الوسيلة إلى الهداية والداعي إلى الفلاح والكرامة والسعادة في الدنيا والآخرة. لذلك ولمحبة النبي صلى الله عليه وسلم علامات، فمن علامات محبته صلى الله عليه وسلم أولا دوام الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم والإكثار من ذكره والتشوق لرؤيته، فمن أحب شيئا أكثر من ذكره وأحب لقاءه. ثانيا الاقتداء به صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا، والعمل بسنته وطاعة أقواله والاهتداء بأفعاله والتأدب بأخلاقه وشمائله. ثالثا محبة آل بيته وصحابته والمهاجرين والأنصار. رابعا كمال الأدب عند ذكره صلى الله عليه وسلم بأن يذكر مع التبجيل والتعظيم، وإذا ذكر اسمه صلى الله عليه وسلم قرن بوصف النبوة أو الرسالة أو السيادة، واتباع جميع ذلك بالصلاة عليه صلى الله عليه وسلم. خامسا مطالعة سيرته وسماع أخباره والتعرف على شمائله وآدابه. سادسا الاشتياق لزيارة المدينة المنورة والوصول إلى مسجده الشريف والوقوف في مواجهة قبره صلى الله عليه وسلم لإلقاء السلام عليه. نسأل الله تعالى أن يرزقنا وإياكم محبة رسوله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهديه والعمل بسنته. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.